أصدقائي وحبايبي، السلام عليكم. وياكم اليوم مصطفى من ألمانيا، حلقة جديدة. اليوم راح أساعدكم بالتلفريك مالت ألمانيا. التلفريك هذا مثل ما تشوفون قبالكم هذا يصعد وينزل، يعني هذا تلفريك. ف خليكم ويانا، خلينا نشوف بلكي راح نصعد بيه. إذا ما قدرنا نصعد ف حرارته جمدت المكان، بعد ما تتحرك بس شافت هذا الارتفاع ايش صار بيها، راح تموت. إيه. لا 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 لا، خليك هنا. الحديقة هاي من دخوليتها شنو هاي؟ بلاش. شوف الحديقة ببلاش أظن. الحديقة ببلاش. لا لا، تريد نفتر بالحديقة هاي؟ لا نرجع. ايه من نرجع، بس شو يجي من الحديقة هاي مرة ثانية؟ شو اسمه، من هناك نتمشى. هاي مبينة مسافة كبيرة. خاف يحكي الدكتور حاطن يمك مو؟ ايه. لأن هاي هنا همات إقلاع بيها جديد. خاف يحكي قل له. ما نريد أحد يصعد ويانا. والله ما اريد واحد يصعد عليه، بس خلينا نشوف هسه. هاي ليش حتى ما حد يصعد كسر. شوف الماكينة مالتها ايش كبرها. ماكينة جدا ضخمة.